هل تعتبرون ذلك عفوا من طرف السلطات المغربية؟ السؤال الثاني موجه الى السيد اسلام كويل، مرحبا بك اسلام. تسلم. نعرف برك يعني الظروف تاع الاقامة نتاعك يعني في السجن لمدة 11 شهر، كيفاش كانت؟ كانت normal، الحمد لله، كانت normal، عادي بحال الناس، مغاربة برك، مغاربة برك. مغاربة، كيف مغاربة، كيفاش كانت المعاملة تاعك معاهم؟ كانت normal كيما الناس، عادية. يعني تحدثتوا على القضية تاعك؟ القضية، تحدثتوا على تنضحكوا حنا خلاص. هذا، نسيتوا كامل القضية، ما كنتش تعامل على أساس جزائري تما في المغرب؟ نساو خلاص. نساوها القضية. اه. واش تقول على الرجعة تاعك للجزائر؟ كي ما تفهمش la question يعاودوها لك. ايه، ما تفهمش يعاودوها لك. عاودوها، ما فهمتش انا. ما فهمش la question، عاودي السؤال. احنا قلنا له لما فهمش يعاودها، هذا ما كان.